الرئيس العراقي الجديد جمال التكريتي ومن قده عراقي وما تفرقش مع لا طائفة ولا ايا كان. لك عيني وما دخيلك ربي، شو القضية حبيبي؟ بعدنا ما حكينا، توني جاي. ها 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 ها، اي ما يخالف ما يخالف. شوف يا قلبي، جاي اشرح لك انا على مودك، على مود مصلحتك يا قلبي. مستحيل يصير رئيس وزراء عراقي. اي يا قلبي، اي خليني بعيد واشرح لك، يبين الشغلة كلش خربانة عندك، صاير كلش شرس. مستحيل يصير رئيس وزراء عراقي اذا مو من الطائفة الشيعية يا قلبي. عيني وما عيني، انت لو مو تعوي لو مو تنبح ما يصير هذا الكلام. يعني انت يومية جايب لنا واحد، يوم علي حاتم يشكل الحكومة، ويوم جايب لنا هذا هسه التكريتي. يا قلبي انسى انسى انسى، وقل اللي جاي يدفعوا لك مستحيل يصير رئيس وزراء بالعراق اذا مو من الطائفة الشيعية. عيني وماي عيني انت، وبالسلامه اغاتي.